السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم دكتور أحمد محسن، وإن شاء الله النهاردة هنتكلم عن موضوع مهم جدا وخطير في نفس الوقت. هنتكلم عن استسقاء الرئة أو وجود مية على الرئة في حالة اسمها البالمونري إيديما. لو أنت عندك مريض بيعاني من مشاكل في الكبد أو الكلى أو القلب، فالفيديو ده مهم ليك، لأن وجود مية على الرئة يعتبر أحد أخطر المضاعفات اللي ممكن تحصل للأمراض دي. تمام؟ هنتكلم ان شاء الله عن التعريف، وصف الحاله، الاسباب والاعراض المصاحبه، وازاي التعامل والعلاج بيتم ازاي، والتشخيص بيتم ازاي. تمام؟ يعني ايه استسقاء الرئه او وجود ميه على الرئه؟ هو عباره عن زياده كميه السوائل اللي بتخرج من الاوعيه الدمويه اللي موجوده في الرئه الى انسجه الرئه نفسها، فكميه الميه اللي على نسيج الرئه بتزيد. تمام؟ قبل ما نتكلم عن الاسباب والاعراض هنتكلم عن حاجه مهمه ونفهم حاجه مهمه، هي ازاي طريقه انتقال وعوامل اللي بتاثر على انتقال السوائل من الاوعيه الدمويه الى الخلايا. هنعتبر ان ده الوعاء الدموي، ايدي دي هنعتبرها وعاء دموي، تمام، او الشعيرات الدمويه، وهنعتبر ايدي ديت الخليه وانسجه الرئه. تمام؟ طيب احنا عندنا 3 عوامل اساسيين بيأثروا على انتقال السوائل من الوعاء الدموي الى الانسجه او من النسيج الى الوعاء الدموي. تمام؟ اول عامل عندنا هو الضغط الهيدروليكي او الهيدروستاتيك بريشر. تمام؟ الضغط الهيدروليكي ده عباره عن ايه؟ هو ضغط الدم اللي موجود في الوعاء الدموي. تمام؟ طب ضغط الدم اللي في الوعاء الدموي ده ممكن يعمل ايه؟ لو الضغط عندي زاد في الوعاء الدموي ده بيسبب ان الميه بتخرج من الوعاء الدموي فتروح للنسيج، يبقى اتجاه حركه السوائل والميه من الوعاء الدموي الى النسيج. تخيل عندي الوعاء الدموي ده بالظبط عامل زي ازازه ميه، وازازه الميه انت ضغطت عليها جامد، فضغط الميه اللي موجوده في الازازه زاد، فتبدا الميه ممكن تخرج من من جدار الازازه. فهو نفس الفكره بالظبط، لما بيكون عندي الدم ماشي في الوعاء الدموي ضغط الدم بيكون زياده، بيبدا ان السوائل تخرج من جدار الوعاء الدموي والشعيرات الدمويه وتروح للخلايا وانسجه الرئه. تمام؟ ده اول سبب او اول عامل من عوامل انتقال السوائل من والى الاوعيه الدمويه. تاني عامل هو عندي حاجه اسمها الانكوتيك بريشر، ده احد خواص الخاصيه الاسموزيه، يعني ده احد انواع الخاصيه الاسموزيه، وده عباره عن الضغط اللي بينتج من مكونات الدم، البروتينات اللي موجوده في الدم او الاوعيه الدمويه. عندي بروتين مهم جدا اسمه الالبيومين. بروتين الالبيومين ده بيتكون في الكبد. تمام؟ بروتين الالبيومين ده بيعمل ايه؟ بيمسك الميه، يعني بيمسك الميه في الوعاء الدموي وما بتخليهاش او بيسحبها من الانسجه. طيب فهو لما الالبيومين بيكون ماشي في الوعاء الدموي بيسحب الميه منين؟ بيسحب الميه من هنا، فالميه اتجاهها يكون كده، او يسحب السوائل من الخليه والنسيج فتروح للوعاء الدموي. تمام؟ فانا هنا عندي طاقتين او تو فورسز في اتجاهين مختلفين. اول حاجه الضغط الهيدروليكي او ضغط الدم بيطلع الميه في الاتجاه ده، وتاني حاجة عندي ضغط الانكوتيك بريشر او ضغط البروتينات زي الالبيومين بيسحب المية في الاتجاه ده. فهو واحد رايح كده وواحد رايح كده، المفروض ان يكون في بينهم توازن في الوضع الطبيعي، فبيحصل عندي عملية انتقال بشكل كويس وبشكل طبيعي في المية، وبتكون كمية المية متظبطة في الاوعية الدموية ومتظبطة في الخلية والانسجة. طيب تالت عامل عندي ايه؟ هو عبارة عن الجدار نفسه، نفاذية الشعيرات والأوعية الدموية أو الكابيلاري بيرميابيليتي. تمام؟ فلما بيكون عندي زي بالظبط زي ما احنا تخيلنا كده، جدار الوعاء الدموي هو عامل زي جدار الازازه بالظبط. جدار الازازه ده لو مفتح وفيه ثقوب كتير، والثقوب دي بتعدي الميه بشكل سريع، فتبدا النفاذيه بتاعه الميه تخرج من الوعاء الدموي بشكل كبير وتروح للخليه والنسيج، فده ممكن يسبب زياده الميه اللي موجوده على النسيج او الخليه. طيب نتكلم ان شاء الله بقى عن الأسباب اللي ممكن تسبب بأشكال مختلفة حدوث أو زيادة كمية المياه والسوائل على نسيج الرئة. تمام؟ أول حاجة لو أنا عندي مريض أو مشاكل في القلب. طيب مشاكل القلب زي إيه؟ عندي فشل في عضلة القلب أو هارت فيلير. تمام؟ عندي تضخم في عضلة القلب، عندي زيادة في الضغط الدموي أو مريض ضغط. طيب الحاجات دي ممكن تعمل إيه؟ الحاجات دي بالظبط زي ما احنا قلنا بتزود ضغط الدم او كميه الدم اللي في الوعاء الدموي بتكون زياده. فلما بيكون الضغط زياده عندي هنا في الوعاء الدموي بيبدا السوائل تخرج في الاتجاه ده، زي ما احنا قلنا اكنك بتضغط بالظبط على الازازه، فكميه وضغط الميه اللي موجوده في الازازه بتدفع السوائل والميه من جدار الازازه فتروح للخليه نفسها.
تمام. فلو عندي مريض قلب دي بتكون المشكله، ان الميه بتخرج من الوعاء الدموي وبتروح للانسجه والخلايا. طيب لو انا عندي ايه طب ايه النوع الثاني من الاسباب؟ النوع الثاني من الاسباب لو انا عندي مشكله في الكبد. طيب احنا قلنا الكبد هنا مهم في ايه؟ الكبد مهم ان هو بيكون البروتين اللي بيعمل الخاصيه الاسموزيه او بروتين الالبيومين. طب انا عندي لو نقص في بروتين الالبيومين، احنا قلنا بروتين الالبيومين ده بيمسك وبيسحب الميه من الانسجه ويوديها الوعاء الدموي. طيب انا عندي نقص الالبيومين هنا في الوعاء الدموي قليل، الميه مش هتروح في الاتجاه ده، يعني الميه مش هتتنقل من الاتجاه الخلايا ومش هتروح الوعاء الدموي، فانا عندي مشكله في الاتجاه ده. طيب الاتجاه ده زياده خلاص، لان كميه الالبيومين عندي قليله، فالميه تبدا تتسرب وتخرج من الوعاء الدموي ومفيش حاجه قادره تمسكها. احنا قلنا البروتين الالبيومين هو اللي بيمسك الميه في الوعاء الدموي. طب انا ما عنديش البيومين، انا عندي مشكله في الكبد وما بيكونش البيومين، يبقى نسبه الالبيومين موجوده في الوعاء الدموي قليله والشعيرات الدمويه بتكون قليله، فمفيش حاجه بتمسك الميه وتحبس الميه في الوعاء الدموي والسوائل، فتبدا الميه تخرج من جدار الوعاء الدموي وتروح للنسيج والخلايا. تمام. طيب ايه تاني ممكن يسبب عندي مشكله زي كده؟ مريض الكلى لو هو عنده لو انا عندي كميه الالبيومين في الجسم طبيعيه وما عنديش مشاكل في الكبد، والكبد بيفرز وبينتج كميه كويسه من الالبيومين، بس انا عندي اخراج الالبيومين من الجسم كتير، فده يسبب ان كميه الالبيومين في الدم بتكون قليله. يعني انا دلوقتي كونته بشكل وبنسبه قليله، بنسبه مظبوطه من الكبد، كونت البيومين في الكبد بشكل كويس، لكن خرجته بشكل كبير من الجسم عن طريق ان انا عندي مشكله في الكلى، حاجه اسمها نفروتيك سيندروم او متلازمه الكلى نفسها بيكون فيها مشكله. فنفس الفكره، الالبومين عندي قل، مفيش حاجه بتمسك الميه، فالميه بتبدا تخرج من الوعاء الدموي وتروح لنسيج الخليه. تمام. ده برضو احد الاسباب والمشاكل. طيب ايه كمان ممكن يعمل بقى مشاكل؟ احنا اتكلمنا عن مشاكل بتاثر على الضغط الهيدروليكي او ضغط الدم اللي موجود في الوعاء الدموي، واتكلمنا عن مشاكل واسباب بتاثر على الانكوتيك بريشر او الضغط الاسموزي اللي موجود عندي والالبيومين. المشكله الثالثه هو الجدار نفسه، جدار الوعاء الدموي نفسه او النفاذيه نفسها. ايه اللي ممكن يسبب عندي مشكله في جدار ونفاذيه الوعاء الدموي؟ مشاكل زي التروماز او الخبطات، الجروح. او انا مثلا لا قدر الله حد عمل حادثه وحصل له مثلا جرح او انجري معينه، اصابه معينه في الصدر، فيبدا ان يحصل عندي مشكله، واتكلم عنها بتعمل الجروح اللي بتعمل مشاكل ازاي. لو انا عندي مثلا عدوات، لو انا موجوده عندي عدوى بشكل معين، في تسمم في الدم، في اي نوع من انواع الالتهابات اللي موجوده بشكل عام موجوده في الجسم، الحاجات دي ممكن تعمل ايه؟ العدوات والمشاكل والالتهابات دي ممكن تعمل ايه؟ بتعمل زياده في نفاذيه الوعاء الدموي او نفاذيه الشعيرات الدمويه، فتبدا الميه تخرج من الوعاء الدموي وتروح للخليه. تمام. فلما بيتكون عندي ميه على نسيج الرئه بتبدا تظهر عند الاعراض بتكون نهجان او صعوبه في التنفس، بيكون ان الانسان فيه علامه مميزه قوي، هو ان مش قادر يتنفس او صعوبه في التنفس وهو نايم، ولما بيقف بيبدا التنفس بيكون بشكل كويس، في حاله اسمها الاورثوبنيا. تمام. طيب عندي مثلا في تزييق، بتسمع صوت تزييق، لو انت حطيت السماعه مثلا تسمع صوت تزييق في الصدر، في وجع في الصدر، وبيحصل عندي مثلا زياده في معدل ضربات القلب، ده برضو من احد العلامات اللي بتكون ظاهره في المريض ده. وبرضو كمان بيكون عندي بتكون الاطراف او الجلد بتاعه يكون ساقع، تحس ان الجلد ساقع او لونه مزرق شويه. تمام. طب التشخيص بيتم ازاي؟ التشخيص هنا بيكون بسيط نوعا ما، لان انا بمجرد ما بشوف في الاشعه وجود ميه على الرئه بيكون واضحه وبتكون صريحه قدامي، فبنعمل اشعه سينيه او اشعه مقطعيه على الصدر، وبنشوف لو في ميه موجوده على الرئه بنبدا على طول نتعامل، وبيروح في خطوه العلاج على طول بيتحط على اكسجين ماسك، يعني بتركب له اكسجين، وكمان بيشوفوا السبب الرئيسي اللي سبب مشكله الميه اللي موجوده على الرئه. فلو عندك مريض بيعاني بمشكله في القلب والكبد والكلى، فلازم تكون متابع معاه، لو ظهر عليه عرض من الاعراض ديت لازم على طول تاخده وتنقله للمستشفى، لان ممكن يكون داخل في مشكله وجود ميه على الرئه.
تمام. فدي كل حاجه احنا محتاجين نعرفها عن مشكله الاستسقاء او وجود ميه على الرئه. ودمتم سالمين.